صديقي. باب ما لا هدف يا صاحب محمد صلاح، اقسم بالله يلحق ربي، اقسم بالله خير من الرياض محرز محرز. الرياض محرز؟ ايوه اقسم بالله العظيم انت ما تجي تزيري ورب الرحمن ريت هذه من الرحمن انت ما كتزيري ودمك ماهوش تزيري. اقسم بالله عشتيني يا ياكل الخضر واليابس على ولا نادر لا ما تدخلش ولا داير نادر بطل الهضره بطل خويا تساير خويا تساير حتى انا قلبي تسيري تسيري خويا بالله العظيم ما تجي تسيري خويا. سمعت تحليق لا راح نقول لك انا صاحبي انا نقول لك حاجه ديال بلادي تسير وموت على خاطرها موت على خاطرها مادام كنت محمد صلاح مش رياض محرز باش تجي معايا راهو هدف ما كاينش ولد بلادي خويا ما تبقي ماشي بولد بلادك تبقي ما بولد بلادي بزياده بعران ما كاينش عليه مديال نقول لك حاجه سير سير صاحبي سير انا صاحبي وينك يا معلم؟ انت قاعد يا ريت كيف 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 بالله سامحني لحظه اخوي عايش اخوي بالله طيش الزبله هكا تعمل هكا بالله في نورمال في مخك انت يا اخي شبيك صاحبي دخلت انا كانوا نورمال في مخك انت يا اخي خاطر تونس هذه بلاد لازم نحافظوا عليها لازم نحافظوا على بلاد تونس يا اخي دارك هذه دارك مش داري لك بلاد هذه بلاد نورمال في مخك انت خيري ربي يبارك صاحبي شبيك خويا ما عندي ما نعمل خويا برا طيش الزبله هي هذه دارك انت يا اخي عنده الحق عنده الحق تونس الخادره صاحبي تلوح في دار اخرى عيش يا صاحبي تلوح في تونس اخرى تلوح في تونس اخرى خويا بلاد هذه تحافظ على بلاد تبقى تحافظ هذه زيكو يا عمامي زي ايوه كيفك عمي بركه ايوه عمي بشير ايوه انا كرهتي مصر كرهتي مصر ايه ده قوم يا بشير زي بتقول الكلام ده مصر ام الدنيا اللي رباتك وعلمتك وقراتك اديني معاك كلمتين قلت ايه كرهتي مصر مين على مين ده على مصر يا عمي بركه يعني قلبك دمك خشمك وقفل خشمك خشمك دي مصر ام الدنيا ايوه ام كلثوم اي نعم سينا ايوه نسيت شهداء سينا ايوه وام فشلوم كمان وام فشلوم ام الظهره ايوه انا ما كرهتش مصر امال ايه انا كرهت شعب مصر وكمان ايوه وكره يا ريش وكمان تكره شعب مصر انت مش من قبلتنا ولا ابننا روح انت مش ابننا روح اذهب روح اذهب مش ذاهب يا عمامي ليه انت عمامي طب تعالي صار شفتها هي انت ما كنت انا سيره خلاص هوني جبتها هي ولا مارت كلها بعتها هوني حطيت شقق هوني البرة وخلاص بدنا نجرهم وخلاص حلو انا السياره الاخيره اللي مزاتها انا بعت معرض هو معرض ثاني اللي حاجه فاهم نرفعها معاي قلت بس غير جوي بقى غادي وخذ صوتي لك بالله عليك على البحر بس نظم الدنيا من شغل القرش هذيك شوف الفندقيه ايوه ايوه نخدم القرش يا حاج مليت من هنا خلاص يا سامي بس الواحد يسمع الرزق برا ما عندك استثمار برا وعندك بسيت من الاخر اطلب منها لا برا واطلب منها شو دخلك انت وخي؟ قصدي سيوره بترجع لصفك ما دامك ماشي تخدم في بلادك وراني سيوره بترجع لصفك يا خيرك انت موصلك وما وراني ما هو نبي بروح والله العظيم ليبيا ما يحبوها الا الطبخ الكاس اللي يخدم تاك يوقف الزهره بالحلال هذا هم اللي يحبوها ليبيا اما تخنب وتهرب ولا كانت برا ما كنا واحد شيء انت نقول لك حاجه ما تحبوش لحد يدير فلوس وكده محستي لي زي غيرك ديرهم بالاحلال فلوس ديرهم بالاحلال وتعال اخدم بلاد بلا لك برا روح روح وخي غير برا باش يدي معاك راه غير خوتك اصحابي راه صب بالله لا عاد يا بوته وترى ليبيا ليبيا